عندي كلمة للجمهور متاعي اللي يحبني ويحب حبيبة واللي يشجعني وديما مازالوا يشجعوا فيا. donc صحيح اللي اي رياضي تصير معناها تصير معاه contre-performance، mais بالعكس هذيك تنجم تكون معناها حاجة باهيه باش تزيد تعطيه اكثر شحنه باش يزيد يخدم اكثر ومعناها ويعطي مجهود اكثر. donc نحب نقول لكم ديما تكون ثقتكم كبيرة فيا، وان شاء الله انا نكون في المستوى، وان شاء الله ديما نعطي من ما نبخلش معناها باش نشرف بلادي ونفرحكم انتم، surtout الشعب التونسي الكل اللي بالحق حتى وكان معناها صحيح في ريو صارت لي معناها contre-performance، ما حسيت اللي التوانسة الكل كانوا مسانديني. ديما نحبكم، ديما مسانديني.